طاطا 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 طاطا، قالت لك ماما اعطيني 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 شوية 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 ملح. او امك تستحق غير شوية ملح ماشي بزاف. ما تطلب بزاف. هي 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 طاطا طاطا غير شوية غير شوية، هاك غير هاك قسمه ملح. اليوم دارت العدس هايلة طاطا، نقولها تبعث لك شوية. لا لا ما كان لها بنتي، قلت لها راني طيبت بيتزا ما كان تبعث لي العدس كله انتوما. طاطا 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 طاطا، قالت لك ماما قبيل بعثتي لي الملح، دوكا زيدي لي 10 بيضات. طاطا قالت لك كاني حابة نطيب الموسكوتشو، وقالت لك راه راجلي يحب ال frites omelette، وقالت لك راه ما عنديش البيض، اعطيني 10 بيضات. 10 بيضات وبالك نعطي لكم plat direct. وبابا كيحب ال frites omelette يروح يشري هو. تجي انا ما عنديش 10 بيضات، عندي غير زوج حبات بيضات، دوك تعطيهم لك. اسمعي اعطي لها زوج حبات بيض، اعطي لها. لا لا طاطا 10 بيضات برك، ما نكثروش عليك، حنا ما تعطيناش بلا 10 برك، نحتاجو 10 تعطينا 10. معليش يا طاطا معليش، هاتي برك هاتي، المهم تعطينا اللي ندوها من عندك رانا في الفايدة. نعلبوها جيران هكا كاع نهار كامل هما يطلبوا، تقول راني في supérette. طاطا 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 طاطا، قالت لك ماما زيدي عطيني شوية طوماطيش تاع الباطا، وقالت لك اعطيني واحد الكيلو طوماطيش تاع الحب، parce que العشية راح دير المحاجب، وقالت لك نبعث لك وحده ولا زوج. طوماطيش تاع الباطا وكيلو طوماطيش تاع الحب ماشي بزاف، بالك نزيد نعطي لكم شوية بصله. يا خطاطا وش بيك هذا؟ déjà حنا رانا حشمنا نطلبوا البصله، حنجيبوها عند الجيران الاخرين باش نطيبوا المحاجب، راكي هايلة قلنا لك غير الطوماطيش. والله هذه هايلة. اسمعي عندي غير زوج حبات طوماطيش، دوك تزيد تعطيهم لك الطفلة ويرحم والديك ما تزيدش تجي عندي، روحي naviguer في الجيران، كاين 40 جاره هنا، راك تجي غير عندي انا. معليش تعطي لي زوج حبات خير من وجهك. طا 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 طا، زادت بعثتني ليك ماما، قالت لك اعطيني شوية زيت راني نسحقها. صح دوك نعطيك كاس زيت يا بنتي، وروحي عند ماماك وسلمي لي عليها. لا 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 طاطا طاطا ماشي كاس، طاطا عمري لي في هذه، قالت لك عمري هذه كاع زيت، وين نولي انا نمشي ونسيحها في الدروج، قالت لك لازم شوية ما تخليهاش. وشنو باسينه نعمر لك هذه كاع زيت؟ يا خطاطا راهي غير صغيرة ما فيهاش بزاف غير شوية. واه انتم هبلتوا déjà ما نمتش. اسمعي روحي قولي لماماك، قالت لك جارتك هذيك ما تزيديش تجي لعندي وما نمتش. انا نروح نقول لماما طاطا راكي تعرفيها كيفاه دايرة، روحي قولي لها. ايه انت اللي حبيتي طاطا، هاني رايحة نقول لها. اسمعي انت يا سمعي، وراكي خرجي لي، لا كنتي مرا خرجي لي، راني ساكنت لك هنا اليوم، ها خرجي. اسمعي وشنو هذا الحس، واش بك تعيطي هكذا؟ هذا الحس اللي راكي تهضري عليه انت اللي جبتيه لروحك. شكون فيكم اللي بعثت لها بنتي تعطي لها الزيت وما حبش تعطي لها، قالت لها ما عندناش؟ انا هي اللي ما حبيتش نمد لها، وقلت تحسبوني supérette نهار كامل وانت عطيلي عطيلي عطيلي، روحي شري على روحك ولا قولي راجلك يشري لك. هذا راه غير شوية عليا، راكي هايلة، راني طلبت منك غير هاد الصوالح، و déjà مادامك جارتي هنا ما كيش جارتي باطل، لازم تخلصي وانا ملزومه عليك، واي حاجة يجيبها لك راجلك راني نجي نديها، parce que انا نسال فيها، راني نهار كامل وانا نعس باطل هكذاك، نهار كامل وانا عينيا يخدموا باطل هكذاك، عينيا ولاو يوجعوني، وليت نشرب الكاشي تاع الراس اكثر من يشرب الماء. شوفي والله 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 وخطره اخرى ونبعث لك بنتي وما تعطيلهاش كاش حاجة، كون ما نريبش عليك الدار ونخرجك من الدار وتروحي ترحلي تسكني في كاش قربي مانيش مرا، وبصقي عليا هذا الوجه وروحي سقسي عليهم قولي لهم حورية تاع ال quartier. ايه من وقتها هذه ولات الجيران لازم نخلص عليها انا. ايه بالسيف عليك، علاه برضايتك ولا بالسيف عليك؟ normalement ما نبعثلكش كاع بنتي، normalement يجيب لك راجلك انت تجي تطربي عليا تقولي لي هاكي هاو القضيان. لا لا والله غير هذه مليحة، انا هذه عجبتني، يا مليحة هذه، ايه مليحة. اسمعي هاد الخطرة راني جيت تكمل بالملاحه، ما حبيتش نجيب القباحه، جيت غير بالملاحه، راني جيت هدرت معاك. الخطرة الجاية والله ما نعقل عليك، ندخل direct فيك بدبزه. اسمعي خطره اخرى انا اللي ما نهدرش، انا اللي نطبق direct، وحق ربي غير نذبحك ونشرب من دمك. انا راني قلت لك راني هدرت ما نعيش روحي معاك بزاف، الخطرة الجاية والله ماشي هضره ندخل direct فيك، وكما قال لك الاخر قد اعذر من انذر، وراني انذرت، انا ما عنديش هذيك ثلاث خطرات، المرة ال deuxième ما نعقلش عليك. واقيلا خلعتيني، واقيلا كي مازال انا ما تعرفينيش مليح، راح يسقسي عليا وين كنت نسكن وعلاه رحلت. هضري ولا ما تهضريش، راح يسقسي عليا كي ما تعرفينيش واش قادرة ندير، يا اخي جيران اخر الزمان، يا اخي خي سلعه كي دايرة. تفو انا الحمار اللي جيت سكنت هنا انا، ودوك يجي هذاك الطحان تاعي نهضر معاه.